غنحاولو نشوفو هاد الملخص اللي فيه الترافاي في الحالات بربعة: ايزوبار، ايزوكور، ايزوتيرم، ادياباتيك، و تا الكونتيتي دي شالور، و تا دلتا اي لينيرجي انترن. المهم هاد الملخص غنشوفو كل وحدة من كتكون عندنا واحد الحالة شنو كتساوي. المهم غنحاولو ناخدو واحد الترانسفورماسيون. مثلا غتكون عندنا واحد الترانسفورماسيون من ايطا واحد لإيطا جوج. هدا هو الترانسفورماسيون اللي غادي ناخدو. الترافاي قلنا العلاقة ديال لو ترافاي شنو هو الدبل في شنو كيساوي ولا هو الانتقرال ديال موان بي دي في من في واحد لفي جوج. والكونتيتي دو شالور قلنا شنو العلاقات ديالها في الفيديوهات اللي قبل تاهما كاين عندها. كونتيتي دو شالور عندها ثلاثة العلاقات، عندها جوج تقريبا اللي كنخدم، الثالثة ما تنخدموش فيها. الأولى شنو هي كي إلا كانت في كونستانت هي سي في دي بليس موان في موان بليس بي دي في بليس بي دي في. إلا كانت عندنا عاوتاني كاينة الأخرى الكونتيتي دو شالور ديال بي كونستانت كتساوي سي بي دي موان في دي بي موان دي بي. هادو هما اللي كاينين. و لينيرجي انترم بروميم برانسيب راه هو لاصون ديالهم دلتا اي راه هو كي بليس دبل في. المهم حنا غنشوفو كل وحدة فهادو واشنو كتساوي والعلاقة ديالها كل وحدة. الكونتيتي دو شالور، لو طرافاي، هي لينيرجي انترم. المهم بالنسبة للطرافاي إلا كانت عندنا ايزوبار كانت عندنا بي كونستانت يعني بي الأولى كتساوي بي الثانية غنديرو بي موان بي واحد في جوج ناقص في واحد. هذا هو الطرافاي شنو كيساوي. الكونتيتي دو شالور إلا كانت عندنا كونتيتي دو شالور في بي كونستانت غنخدمو بهادي غتمشي زيرو غتبقى لنا هادي. يعني اش غتبقى لنا هي كونتيتي دو شالور اشنو كتساوي هي الانتقرال ديال سي في سي عندنا هنا بي كونستانت سي بي دلتا تي هي سي بي دلتا تي تي واحد ناقص تي جوج. لينيرجي انترم هي لاصوم ديالهم هي بي موان بي دو ولا بي ان حيت بي ان ايكال بي دو في دو موان في ان بليس سي بي تي ان موان تي دو. هادو هما العلاقات اللي كاينين. دابا غندوزو الايزو كور. الا كانت عندنا في كونستانت الا كانت عندنا الفي كونستانت عندنا دي دو في كتساوي زيرو دونك الترافاي كيساوي زيرو. الكونتيتي دو شالور هي شناهي هي سي في تي دو موان تي ان. لاصوم ديالهم هو دلتا اي شنو غتساوي في الحالة هي سي في هادي زائد زيرو هي دلتا هي سي في تي دو موان تي ان. بالنسبة للإيزوتيرم تكون عندنا تي كونستانت. إلا كانت عندنا تي كونستانت غادي يعطينا هو موان لو طرافاي هو شنو هو موان ان ار تي الان ديال في دو لا في ان. إلا كانت عندنا كي هي ان ار تي الان
ديال في دو على في ان. هنا مكاين الموا، هنا مكايناش الموا، و لاصون ديالهم كيعطي زيرو لينيرجي انتيرم. لينيرجي انتيرم حيت كنا شفنا في الفيديوهات اللي قبل لينيرجي انتيرم شفنا العلاقة ديالها. المهم هي لاصوم ديالهم ديال الترافاي بليس كونتيتي ديالهم، المهم لاصوم ديالهم إيكال زيرو. في ادياباتيك لو ترافاي هو بي في دو موان بي في ان على غاما موان زان. هادي هاد العلاقة، وكاين علاقة أخرى تاني. المهم هادي حاول تعقلو على هادي. كونتيتي دو شالور كتساوي زيرو في الادياباتيك، و الترافاي لاصوم ديالهم في لينيرجي انتيرم هي بي دو في دو موان بي ان في ان على غاما موان زان. المهم هادو هو هادشي اللي شفنا هنا هو اللي كاين. المهم راه في الترافاي تعقد حفظها شنو كتساوي الا كانت بي كونستانت، الا كانت في كونستانت، الا كانت دي كونستانت، الا كانت ادياباتيك. هنا عاوتاني الكونتيتي دو شالور تاهي بحالها. هنا راه دلتا تي راه هي، حيت خدينا ترانسفورماسيون هنا راه من ليطا جوج ليطا واحد ليطا جوج. كونتي هي تي دو و تي ان هي اللي كنا خدمنا بها هنا. المهم راه دلتا في كتساوي زيرو، هي هادي كتساوي زيرو. الا كانت في كونستانت راه الترافاي غيمشي لزيرو. كانت المهم هنا الا خدينا الكونتيتي دو شالور في كونستانت هادي كتمشي لزيرو، كتبقى عندك هادي هي اللي درنا هنا هي في كونستانت. الا كانت عندك بي كونستانت هادي غتمشي لزيرو حيت دي دو بي إيكال هادي غتمشي لزيرو، وغتبقى عندك هادي هي اللي درنا هنا في الأول. بالنسبة للإنرجي انتيرم، الإنرجي انتيرم ديال برومين برانسيب إلا كانت دي كونستانت راه كتساوي زيرو.